السلام عليكم الاخوان. ها انتم الاخوان، مشيت اليوم للسوق. نعم سيدي، ضربت لك واحد الدورة في الجوطيه. اليوم الجوطيه في الحاجب موجودة ما شاء الله. ها انت لقيت هاد ال chargeur تمايا، شوف متعدد الاستعمالات، فيه ثلاثة ديال البلايص ديال ال prise، وعاد فيه اربعه ديال ال prises. ها انتم الاخوان، راني جبتو للدار، جربتو. ها انت شوف، ها انت كيمكن لك تخرجوا حتى دوك الجهة ديال ال prise، الا كانت شي جهة مهرسه يمكن لك تخرج هادي عاوتاني. هاد النوع ديال ال chargeur كيكونوا في برا، حنا في المغرب ما عندناش، وكتسد عليها الا بغيتي. ها انت دابا كتخلي غير هذاك باش تخدم. ها حنا درنا سيدي في الضوء. ها حنا نسيوه دابا، نشوفو كي غيطلع، واش خدام ولا ما خدامش. ها نسيو. ها انتم الاخوان، وشحال باش ديتو الاخوان؟ ديتو ب10 دراهم، فابور، والله الا فابور. ها انتم خدام en marche، وفيه نعم سيدي فيه جوج ديال ال USB، فيه جوج ديال ال USB. ها انت بحال ديال 3000 ريال، وفي بلاصة ال chargeur الا بغيتي دير chargeur اخر تما. المهم فيه شي ربعه ولا ثلاثة ديال الشارجورات. ها انتم جوج ديال ال USB وبلاصه ال chargeur، وثلاثة ولا اربعة ديال الريوس، اي prise كيما بغا يكون يمكن له يخدم فيه. ها انت يمكن لك تخبع هذا وتجبد عاوتاني واحد الفيشات اخرين. ها انت شوف، تبركي غير في ديك اللعيبة باق تيخرجوا راسهم اوتوماتيك، داكشي اوتوماتيك. شاش شاش. ها انت تسد هذيك عاوتاني، وكاينه واحدة اخرى عاوتاني من الجهة الاخرى. راه هما واحد جوج عوينات. ها انت ما عمري تهرس لك ال prise من داك الراس. الصراحة هاد الفكرة هادي ناضيه اللي داروا له. شوف، ها هو عاوتاني واحد الجهة اخرى ديال ال prise. شي واخا يتهرس كاع واحد ال prise يمكن لك تخدم الاخرين. الصراحة فابور ب10 دراهم، والله الا فابور، غير اللي ما بغاش وصافي. شوف ها اخواني، الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوا لنا في التعاليق.